ليس هناك خلاف بين الشيعة والسنة. فما دخل الشيعة والسنة في هذا المؤتمر؟ هذا المؤتمر سني بحت، يتكلم عن الآل والأصحاب وموقف أهل العلم منه، والشيعة والسنة خلاف آخر، ليس هذا مجاله. نحن مجالنا في هذا المؤتمر أن نتكلم عن الآل والأصحاب والعلاقة بينهما، فالكلام عن الشيعة والسنة في هذا المؤتمر لا أرى أنه مناسب أبدا. كذلك ما ذكره من علاقة وهي تعاطفية تعاملية تناسلية تقابلية، هذه كلمات يعني تمطيطية أتصور. وتعاطفية، التعاطف لا يأتي إلا من المحبة والمودة، والمودة لا تكون للكفار ولا تكون للفساق وغيرهم. وكذلك التناسلية لا تكون إلا في آل البيت أنفسهم، أهل البيت من أهل البيت وهكذا. وتقابلية يعني خلافات، هذا الكلام غير مقبول أبدا. كذلك محاولة مقابلة مذهب من المذهبين الكبيرين، أنا أتصور هذه مغالطة. يعني واقع الأمر الآن عدد المسلمين يقارب 1.5 مليار تقريبا، الشيعة يمثلون 5% أو 7% على الكثير. فدعوى أنه مذهبين كبيرين، الشيعة الاختلاف مذاهبهم وليس الاثنى عشرية فقط، فدعوى أن مذهبين كبيرين ومغالطة هذه لا أتصور أنها صحيحة. فقط للمعلومات الوقت إن شاء الله تعالى، إن شاء الله تعالى دقيقة فقط. أتوسل بالدكتور حمزة حفظه الله تعالى الشريف وبجدكم علي بن الحسين رضي الله عنه. طيب، أنا أقول كذلك قوله لا، لماذا لا نجتمع على بناء صرح هذه الأمة الكبرى ونبذ الطائفية؟ نحن نقول بذلك. من الذي يسب الصحابة؟ نحن لا نسب الصحابة، لا نتعدى على أهل البيت. كل أهل السنة بإجماع هنا لا يتعدون على أهل البيت، وأنت ذكرتها بارك الله فيك في كلامك، أنه لا يوجد اليوم أحد يسب آل البيت رضي الله عنهم أو يتعدى على حقهم، فهذا أمر واقع.